علي منصور، علي، علي، الثواني الأخيرة، علي منصور بياخذ لقطتين صبارة، بيسجل علي منصور، بيسجل علي منصور وبياخذ الخطأ علي منصور. رائع يا علي، رائع يا علي، قلت لك روق، ما بدك تروق، ما بدك تروق قبل ما تعمل اللي براسك.